جماعة خلص صار لازم نخبركم عائلتنا الحلوة. هلا سكرنا معهم بالاتصال. اوكي طمنا يا احكي انا ولا انت بتحكي شو؟ اليوم اخيرا جاي مرتعبني. جاي امي اليوم ان شاء الله. هلا اقلعت طيارتهم. ايه هلا سكرنا الخط سكرنا معهم. كنا فاتحين فيديو. بعد 7 ساعات ان شاء الله راح تكون بالامارات. جاي هلا اول وفد هو امي واختي. تمام. فوالله ما يعني شعور والله العظيم 9 سنوات بتعرف شو يعني 9 أيوة. 10 تقريبا كمان. أيوة. يعني 10 سنوات هيك واحد يكون غايب عن امه ويشوفها بعد هذا العمر. يعني صدقا شعور لا يوصف. ما بعرف كيف ما عم تخيل على فكره كيف بدي اشوفها بالمطار. يا الله. هو انا بعد بالطياره بدهم يطلعوا بالطياره هيك اللي بعثت لي مرت عمي اول شيء صور لإلي انه طلعوا عم يطلعوا وهيك حطوا الاغراض. عم طلعوا اما شوف الغير شو قال لي طلعوا يا عمري. مش بدهم تقريبا هلا طيارتهم 7 ساعات. 7 ساعات طيارتهم. جاي هلا هي واختي ومن بعدها بتبلشوا العائله كلها الانتظار والتوتر لوحده بكفي. 7 ساعات 7 ساعات لحتى يوصلوا. ليش كثير 7 ساعات ولو؟ كان مسافة بعيدة. في مسافة. يلا اهم شيء تكون رحلتهم يا رب. فما حبيت احكي لحتى خلص انه صاروا بالطيارة. هي بلشت تمشي الطيارة قلت لها خلص يعني سكرت. قلت بخبركم هون انا. فشو هلا بدنا نعمل؟ عندنا تحضيرات. عندنا شوية تحضيرات. انه رح نجهز لها الغرفة. عندي شوفوا لي ريت شاشات متلبك ومتوتر يا عمري. يا رب تكون رحلتهم هيك سهلة وما يكون انه تعب عليهم كمان. طريق طويل يعني 7 ساعات. والله نحن طلعنا 3-4 ساعات تعبنا. عن جد ايه يا عمري. ماني مصدق والله ماني مصدق. والله ما حق. فهلا اول شيء رح نروح نجيب القهوة. في ناقصنا شوية مكسرات. نجيب القهوة. لا لك انه رح نجيب اغراض. قصدنا اغراض. ان شاء الله شفتي يا حجة وابغى امسح ضايع شوي. ايش فيه؟ ان شاء الله لقيتي امي حجة لا تنسي تتسوقي. ان شاء الله لا تحججي. ليش يعني بس طيرت لي احساسي. يمكن تشتغلوا مشاعري. انا بشتغلوا بالسنة مرة. والله لما جايني الاحساس عن تمساح. انا ما بحس يعني بس انه جاي امك يعني حننزل نشتري اغراض. ما فهمت يعني تعملي يا حجة لامي. ببيتنا مصفر يا ما بلشنا استقبل امك. ما عندنا شيء بالبيت. البيت شلون يعني مصفر؟ لا في بالبيت. جايبت لي معك كعك يا عمري. جايبت لي كعك شغل ايدك معمول يعني كعك العيد. هو ما في عيد بس مخزنتهم من ايمت قال مشان شو اسمه علي. انا ايمت حجزت لهم بالعيد الماضي يمكن. فهي عامله كانت معمول لعيدك فخبتهم لليوم. ما بعرف اذا عملتهم جديد. لا جداد. عملتهم جداد. جبت لي معه معمول. شو هيك كمان تتفرزوا. لا عملتهم جداد. ما بيصير له شيء على فكره يعني. ما بيصير له شيء بس لا هي عملتهم جداد حتتخيل تتركهم من ذاك العيد. ايش في يعني؟ يعني؟ المهم بدي اروح. انا لازم اروح يمين. الله دخيلك لا تخرب بالطريق. اوكي اعطيك. فشو مضبوط. انا نسيان صار لي زمان ما جيت لهون. دايش شوي. انا جلسنا زمان ما جينا على تحط ايه هذا هو خلص ما في داعي. ابن حماي ليش انت ليش بهالمع الكعكه؟ جايبه معك كسر الكعكه. جايبه معك ترك الشرب. جايبه معك بتعرفوا الامهات كيس الامهات. جايبه معك اكياس. قال له ليش ما حطيهم بشنطه ببوس ايدي. قال لي امك جننتني كرمال الله خلص. فهو كمان جاي يمكن بعد شي 10 ايام يمكن هو جاي. ايه كمان تقريبا. هلا جاي امي واختي. رجعاني بعدها جاي اختي وبنتها. زوجها حرام ما تيسرت الامور. اي والله. لانه معه بس الاقامه الدائمه ما قدرت ما بيطلع له. اول شيء ما بدها تجي حتى يعني انه لا انه مو ظابطه وهيك بعدين. ما حتى امبارح رحت يعني على الهجره وهيك وسالت فما معه حتى باسبور السوري ما سلموا منشان يعطوه الجنسيه فما له موجود معه. سلموا. طيب قلنا له يا اخي جيبوا لنا ورقه. طيب انه هو بفلان بالمكان الفلاني يعني الجواز. عم طلع كمان منتهي. فما انا كمان ماني شايفه لانه تزوجت اختي. ماني موجود. انا تزوجت بالنرويج فما زبطت. رح تيجي بس هي وبنتها. ما في اي طريقه. ما كانوا رح يجوا حتى هي وبنتها قالت انه تعي. ايه على اساس امبارح صح كنا عم نحكي. لا ما في. فخبرها انه لا روحي شوفي اخوك صار لك زمان مانك شايفتيه وهيك. قالت لي صح حتعذب مع بنوتها لانه صغير هيك. قالت بس يعني معلش العذاب لكم بيوت يا الله. يرجع بعدهم
رجع بعدهم جاي مين جاي اخوي. فعلى اساس هلا في عندي اخت كمان بحلب، على اساس كمان كنت جايبها بدها تجي يعني بدي احجز لها وهيك. فشفتوا هلا لا مو قصه الوراق انحلت امورها كل شيء ظبطوها، بس بسبب الظروف يعني بحلب وكذا. ما كمان صار لي شيء 9 سنين ماني شايفها. كنا حابين هيك تجتمع العيله كلها. كنت بدي اجمع العيله كلها يعني هون، بس اختي الكبيره ما أنا قادره تجي، فهيك ما زبطت معنا. اي والله هيك بنشتري اغراض. واحد يشوف امه يشم ريحه امه لك والله العظيم، والله شعور لا يوصف. بقلبي فرحه. انا مالك الدنيا اليوم، والله العظيم كانه ملكت الدنيا. شعور حلو ما؟ ايه انه بتحس حالك طاير على الفضاء. هلا انت في انتظار. المشكله هلا انه يعني خلص شوي الواحد انه والله ماني كنا شايفها. حابين هيك تجتمع العيله ما زبطت. هلا لنشوف يقطعوا هال7 ساعات على خير. عن جد انا هدول 7 ساعات حلوين. انا في حاله توتر. بنزل بسليك بنشتري اغراض. واحد يشوف امه يشم ريحه امه لك والله العظيم، والله شعور لا يوصف. والله العظيم كانه ملكت الدنيا. شعور حلو ما؟ ايه انه بتحس حالك طاير على الفضاء. هلا انت في انتظار. المشكله هلا انه يعني خلص شوي الواحد انه تأقلم. ترجع هلا تشوفها، ترجع بقى كيف بدها تروح، ماني مخليها تروح. حماتك اللي هي حياتك. طبعا هالمره صار دوري يقول انا حماتي اللي هي حياتي. على شيء بالطياره امبارحه شافت عم قال لنشوف حماتك اللي هي حياتك. امبارحه اخذ دور الحمام. لا مو امبارحه، اول امبارح صار تعمل جايتك جاي اشوف ايش نظفتي. عملت لها هيك جايتك، تعمل لها هيك. هلا عم بحكي معها فيديو، عم قالت لها جايتك نظفتي عملتي؟ هلا جاي افحص. يا ويلي كانه ريتشا. انا كثير يعني لانه والله العظيم امبارحه متى ايه امبارحه عم بحكي معها بقول لها بدي احكي معك كذا. قالت لي جاي افحص. شو بدك تفحصي البيت؟ وانا قالت لي ليش عم تعذبي حالك بيتك نضيف كذا؟ قلت لها لا هي تعزيه ما قبل العيد مدري شو. انا صح عيد شو اسمه عنده. لا تهلكي حالك، ايش فيه بيتك نضيف؟ ورجيني ليك شوفها. قالت لي وانا متحمسه امبارحه بعثت لها يسعد هالمساء، يلا بكره مساكي عندي متحمسه خيرات الله لبكره. قلت لها والله اليوم كنت مشغوله عم عزل المكتب بعد اجوا الاولاد طعمتهم وحممتهم ونيمتهم وهيك. قام قالت لي وانا متحمسه الله يعطيك والله لا فهمت شكرا. بعثت لي هلا الشيء حتى ما بيمشي حالك، ما ببين معهم، بدك تعكس التليفون. خلص حط لي راسك. بعثت لي ردت عليه هلا مشيت اقلعت طلعت. ايه 5:17 هي لانه كان اول شيء الطياره بتبرم كذا بتثبت حالها وبتروح. اول ما عم كانت واقفه امي وعم تظبط اختي وهيك عم تظبط لها قعدتها وكذا، فلسه ما تحرك. يي مشيت الطياره. ليش ما قالوا لي؟ لك ليش ما قلتوا لي؟ ما بتحبهم بالطياره. قلت لك يا ما راح تمشي فورا. اول شيء بيظبط وقفته، بيظبط كذا، بعدين بتأقلع، بيستلم المسار، بعدين بيروح. لا قال مشيت طارت لك يا امي لساتها على الارض. والله ما طارت، ببوس ايدك لسه مستلي اكياس بايديها في قلب الطياره فوق. يعني اكل هم الكعكاز ماسكته ليتكسر ويطعمين منه. يا عمري انا قلت لها ليه خلص بخليك تعملي غيرهم هون بس تجي. قال لا مالي جاي اشتغل انا. إيه طبعا بدي اشتغل طبعا معها حق. شبكة